L'équipe، كاين واحد الولد دارهم ما عندهمش دراهم، ما كاش دراهم، وصغير يقرا في الابتدائي ولا ال CEM. المعلمة كل يوم تقول جيب كراس، جيب كراس، جيب كراس. الولد يقول لها ما عنديش، ما فاهم. ايا la dernière fois واش دارت؟ كتبت له في وجهه كراس 96 صفحة الرياضيات في وجهه هكا. تخيل زعما انت تبعث وليدك يقرا، يجيك هكا بكتيبه، فاهم شغل. شوف l'Algérien كيفاش يتربى. على بها شغل الامراض النفسية كاع في الجزائري صاحبي، الوسواس القهري، الرهاب الاجتماعي، النرجسيه، ما كاش الثقة في النفس. هذوما les détails، هذوما العفايس اللي صارين في الصغر، كيفاش تكبر تقعد شغل باباك يقول لك روح جيب السبته، عباكش معناتها تروح تجيب السبته؟ زعما شغل راح تجيب السلاح اللي حتى نضرب به للجلاد، ومن بعد تنجلد، وكي تنجلد كي تبدا تبكي وتعيط يقول لك باش ما تسمعش الجيران راهم راقدين، يعاود يزفط. شوف l'Algérien كيفاش يكبر، اقسم بالله عليه العظيم. وتشوف ولادهم هنا كيفاش متربيين. عباك school bus لو كان دوبليه ملصقين فيه plaque تاع stop في school bus، لو كان دوبليه عندك procès 300 دولار. دوبليه ذراري، باباك يضرب، جارك يضرب، تقيس طوموبيل قطعوا لك بالوك، فاهم؟ كاين واحد les détails هكا يكبر معاك في الصغر. خذوا وين راح؟ على تخلط فيه يحرق الراس. فاهم؟ تكبر ساكت هكا، تنضرب وتسكت وتنضرب وتسكت. عباك نهار دخلت حسيت روحي حيوان. انا نهار دخلت هنا اقسم بالله خو قلت بك دوك يحسبوني كاش واحد هرب من حديقة الحيوانات. خفت غير كاش كي يضربوك كاش تشكا يصرعوك هكا كيما السبع، يعاودوا يحطوك في ال cage. يجيك ال sentiment تاع يا ودي هربت من ال zoo من الاخر. مادام عباك لو كان درتي هذه ديريها هنا، هذه اللقطة تاع تكتبي كراس رياضيات 96 صفحة في خدو تبعثيها la famille تاع اطفال، درتيها هنا يلي تقري.